هاي باش نقول لك، انا راه نقدر نتقاعد من غدا لا بغيت، والله تنقدر نتقاعد من غدا باش نقولها لك، والله حتى نهضر معاك بالرب. الحمد لله، يعني ما عمرني غادي نجي نتفاخر معاك بشنو درت. والله خاي ديالي داكشي اللي عندي، والله تنقدر نتقاعد من غدا لا بغيت، وغير ما كملاش حتى غير 5 سنين ونص، مازال ما كملنا حتى 6 سنين، لو وصلنا 10 سنين وقيلا راه يعلم الله شنو غادي. بث مباشر من قناة بلاد دريم. لا تنسوا الإعجاب والمشاركة وكتابة تعليقاتكم، واضغطوا زر الاشتراك ليصلكم كل جديد. بصراحة يلاه شفت واحد اللعيبة ما عجبتنيش بزاف، ما نكذبش عليك. ما عرفتش، والله ما عرفتش علاش الحسد كاينين في شي مغاربه. والله ما عرفت شنو في القلب ديالهم الصاد، راه ما يمكنش واحد الحسد ما عمرني شفتو ولا تخيلتو انه كاين يقدر يكون في هذا العالم هذا. واحد الشر، ماشي حسد فقط، هذا شر. راه ما يمكنش في هاد الناس هادو، يعني راه لا يتصوره العقل. انا براسي كنبقى نتخيل كيفاش هاد الناس القلب ديالهم كحل، وعقلوا على التسمية هادي، وراه يقدر يكون كيتفرج في ال live. اطلس امريكان، ياك اطلس امريكان، التسمية ما كتبتيهاش مزيان، يعني باينة فيك مغربي. هاد المرة هادي حاولت تعرفي كيفاش كتكتب ديك السمية. انت عارف شنو درتي، ما غنقول لهم شنو درتي، ولكن بغيت نقولك باللي راه ما غتهرسنيش، وما غاديش تطيح حتى لعبه، وخا زعما ما عرفت شنو دير، يعني راه ما غادي دير والو. ف شحال هادي كنت كنخدم في الرموك، وانا نجبد لكم واحد ال plan منين عرفت انه كاين الشر في شي مغاربة. شحال هادي كنت كنخدم في الرموك في كيدنس. هاد الواقعة ماشي على شحال هادي، ولكن نعاود لكم على واحد الواقعة اخرى كان وقعات شحال هادي فاش كنت في كيدنس، وسميتو، وكنت كنصور، كندير فلوغات، كندير فيديوهات، كنعاون الناس، راكم عارفين من عادتي انا ديما كنحاول نبارطاجي نعاون الناس الموتيفي. وكانوا كيتواصلوا، كانوا شي وحدين هنا في ميريكان، كيصونيو على كيدنس وكيقولوا لهم باللي راه هذاك خونا راه كيدير الفيديوهات وكذا، وكيسوق الرموك هكا، وغيدير شي مشكل ولا شي لعيبة وما خاصوش يدير هادي، وكيدير وهو كيسوق وكيصور وكيدير وكيفعل. وانا هادشي ما عمرني درتو، علاش؟ لانه كنت كنسوق الجو برو لاصقه ليا في راسي، فهمتيني؟ ولكن كيفاش كيعوجوا زعما باش زعما تخسر الخدمة، ما عارفينش باللي هما كاين كيستافدوا مننا اكثر ما كنستافد منهم. وكيصونيو تيقولوا، يعني كيبغيو يجبدوا الصداع مع الشركة ديالك، يعني في اي شركة خدمتي كيصونيو على الشركة وكيبغيو يشوفوا اي لقطة كتصورها ولا شي لعيبة، وكيبغيو يقولوها لهم باش زعما يبغيو يضروك، فهمتيني؟ وخدمت مع شركات اخرين من بعد ونفس ال plan، يعني انت ما كتعرفهمش، ما كدويش عليهم، ما عارفش شكون هما كاع، لانهم كيكتبوا سمياتهم، ما تيكتبوش سمياتهم، تيحلوا fake account هنا في الانستغرام وكيدخلوا عندك انت يقولوا لك شي حاجة، ينتقدوك ولا يعايروك ولا يحسدوك، وما عارفين هما في ميريكان. ولا كيدخلوا عند المدام ديالك مثلا هكا وكيبقاو يقولوا لها، انت يعني مع مسلم، وهاد مسلم هذا غير ارهابي وغيدير لك وغيفعل لك وكذا. وهادشي شحال اللي بارطاجيتو معاكم، كيصيفطوا شي ميساجات مرة مرة يعني للعائلة ديالها ولا سميتو، تيبغيو زعما يقولوا لها شي حوايج اللي كاذبة غير باش زعما يجبدوا لك المشاكل في حياتك. وكذلك واخا مؤخرا الحمد لله درت ال business ديالي، كيدخلوا مرة مرة الايميل ولا كيدخلوا شي حاجة وكيكتبوا عليك ولا يبغيو يخسروا السمعة ديالك غير يعني. وانت كتبقى انت دابا المشكلة، انت كتبقى تشوف تفكر في حياتك وكتقول دابا صحاب دابا هادو غيهرسونا، زعما راه صيفطتي message للعائلة ولا شي لعيبة زعما راه قضيتيها، ولا مثلا دخلتي دير شي كتبه ولا شي حاجة. ما بغيتش انا ندخل في الموضوع شنو واقع، ولكن راه كاين فيكم اللي ذكي غيعرفني شنو كنقصد، زعما غيبغي يخسر الصورة. راه ما عمرك غتهرس، ما عمرك تهرس بنادم صاحبي يجي من المغرب. شوف اللي يجي من المغرب ومرضي الوالدين وكيدمر من ونفسه حارة، راه ما عمرك غتهرسو الصاد. وتا في خدمتي انا حاليا ما عمرك غتهرسني، لان كيف قلت لك الحرفة راه في دماغ، راه ما عمرك غتجبد لي صداع مع client ولا مع شي حاجة. علاش؟ لان غنبقى نخدم بيك ولا بلا بيك، غنكبر ال business بيك ولا بلا بيك، وغادي وغنوصل فين ما بغيت الحمد لله بيك. وغير هو اللي كيبقى فيا الحال هو انه كتحس بانه انت شنو كدير، راه ماشي كدير مثلا محتوى وكتسب بحال اللي كيديروا دوك المحتويات التافهين، كيبقى يسب ويخص الهضره، نزل ولد كذا يا ولد كذا. عمركم شفتوني كنخص الهضره؟ يجاوبني، عمرك شتيني كنخص الهضره؟ عمرك شتيني كنهضر بالخايب ونسب ولا نعاير ولا نحتقر؟ واش عمرني مثلا لقيتني كنسب في الدين ولا كنعاير شي ناس ولا؟ يعني شنو كدير؟ كتبارطاجي حياتك زوين، غادي مزيان، كتخدم مزيان، كتموتيفي بنادم، كتحاول ما امكن تقول للشباب انه راه كاين ما يدار في الغربة وكذا وداك الشيء. وبنادم اخر تيدخل في الخفاء، زعما تيبغي يجبد لك الصداع ولا يدير لك المشاكل في الخدمة ولا مع العائلة ولا. وهادشي راه كيوقع من شحال هادي، راه ماشي عاد كيوقع من شحال هادي. غير هو تنبقى نسول في راسي زعما شنو الهدف ديالهم، هو انه زعما كيبغيو يديروا لك شي مشكل في حياتك ولا يكذبوا عليك. راه ما يمكنش، وحق الله لا واحد الشر والحسد راه ما يمكنش. والحمد لله اللي ما تنوريوش كلشي، هذا هو المشكل. الحمد لله ما تنوريوش كلشي، راه كنت كنوري كلشي اقسم بالله كون جبت المشكل لراسي. راه شنو كيعرفوا؟ كيعرفوا انني كنخدم بالناي. تعجبني هذه الكلمة هذه ديال بالناي، كنخدم بالناي، كنسافر وصافي. اقسم بالله الا مازال ما وريتش تقريبا اكثر من 60% من شي حوايج اللي ربي سهل عليا بهم، وما باغيش نبارطاجيهم في ال social media. ولكن فاش كتشوف ان كتوري شي حاجة شوية من حياتك وكيدخلوا ويبغيو يهرسوك منها، فراه كتقول راه ما يمكنش اصاحبي، والله حتى ما يمكنش بالله. وانت المشكل انا ما عنديش زعما شي عداوة مع شي واحد، والله ما عندي مشكل حتى مع شي واحد. يعني ما كنهضر لا في السياسة، ما كنهضر لا في شي برلماني، ما كنهضر لا في شي vlogger، لا شي فيديو لا شي واحد، ما تنهضر حتى مع شي، يعني ما كنجبد حتى شي واحد، ما كنتكلاشا. هذا انا عايش واحد العيد في شكال الصاد، اقسم بالله الاخر همي هو بنادم عايش بخير في واحد الولاية بعيدة عليا، كنخرج نتريبي مع راسي، خدام مع راسي، كنتهلا في راسي، كنتسارى، يعني ما فهمتيني، ما بعيد على المشاكل على الصداع. اخر واحد دير مع المشاكل هو انا، والله ما عنديش مع داكشي ديال المشاكل. بالعكس نهبط للمغرب، نمشي لاي مدينة، بالعكس اي مدينة نمشي براسي مرفوع، نتلاقى مع الناس ديالها، نضحك معاهم، نشط معاهم، ما كاينش المشكل. ما عنديش زعما الحساب ولا المشاكل مع شي واحد. ولكن كتشوف بنادم كيبغي يهرسك هكاك، انت ما دير له والو، كيدخل لعائلتك، كيدخل لل business ديالك، كيدخل لصحابك، العائلة ديال المدامه ديالك كذا. علاش زعما شنو زعما طفرتيه، زعما درتي شي حاجة دابا هكايا؟ والله لا هرستي، نقول لك من الاخر، والله لا غير كتضيع وقتك اخاي الزين، والله. هاي باش نقول لك انا راه نقدر نتقاعد من غدا لا بغيت، والله تنقدر نتقاعد من غدا باش نقولها لك، والله حتى تنهضر معاك بالرب الحمد لله. يعني ما عمرني غادي نجي نتفاخر معاك بشنو درت، والله خاي ديالي داكشي اللي عندي، والله تنقدر نتقاعد من غدا لا بغيت. وغير ما كملاش حتى غير 5 سنين ونص، مازال ما كملناش حتى 6 سنين، لا وصلنا 10 سنين وقيلا راه يعلم الله شنو غادي دير. المهم ما عليناش. بغيت كيف قلت لكم، الحسد خايب، وغادي ترجع لاي واحد تيبغي لك الضرر لراسك، واخا انت ما درتي له والو شي لعبه، غترجع لولادو، غترجع ليه هو، غترجع لمو الا كان كيبغيها، الا كان مرضي الوالدين، غترجع له صحيحته، غترجع له مزيان. وراني قلت السمية ديالو كويلات، راه مسمي راسو السمية اللي ما عرفتش يكتبها مزيان، راه غترجع لك وما غنقشعهاش، ولكن غترجع لك. راه كدور، والله الا الصمته كدور اخاي الزين، اقسم بالله. راه فاش كنديرها خايبة كترجع ليا فشي لعبه وكنحس بالضربه ديالها، ولكن فاش كنديرها زوينة ديما ضاحك، ديما ناشط، ديما الحياة زوينة معايا، لانني ما كنجبد حتى شي واحد. بالليل فاش كنمشي نحط راسي في المخدة، والله خويا الا دقيقة 50 ثانية ما كاملاش مشيت غبت طحت دغيا كيديني الناس. انا هادي واحد الحمد لله واحد الحاجة كنتمنى، كنحمد الله ونشكر عليها. اقسم بالله فاش كنحط راسي في المخدة تنقول 30 ثانية مشيت، لان ما عنديش مشاكل، ما عندي كريديات، ما عندي حتى شي واحد باش نسافر فوق ما بغيت، ما جاب لي حتى مع شي واحد. ولكن فاش نضر شي واحد ما غنمشي نعس، ما غيدينيش النعاس، راسي غنبقى نفكر. وقع ليا شحال هادي كنبقى نفكر، فاش كنبقى نفكر في شي مشكل ما كيديريش النعاس، وبقى خليني عايش في راسك انا كيف كيقولوا بمراكنه، يعني عايش فابور في دماغ، ما كنخلص لا كرا لا والو، وخليني عايش في دماغ. والله لا القلب الصافي الحمد لله وحق الله. الا قالتي كنحط راسي وكنمشي تمتم 8 السوايع 7 ساعة من غير انا اللي بغيت نفيق بكري. القلب صافي. الحمد لله ما كنجيب حتى شي واحد، خدام على راسي بخير، ولكن الضرر خايب. وتا لا كان شي واحد بغى يعرف يصيفط لي في الخاص، مرحبا. فاش نسالي ال live وشي واحد بغى يصيفط لي message يعرف شنو كاين ولا لا، على الراس والعين، يعني نقدر نجاوب خويا ونقول ونوريهم كيفاش بنادم كيدخل وكيبغي يهرسك. والله الا مرحبا على راسو. اي ما بغيتش نجبدها في ال live باش حيت الا جبتها في ال live غيدخلوا لديك القضيه، ما بغيتش انا يوصلوا ديك يعرفوا شنو المشكل. So اي واحد بغى يعرف مرحبا، مور live ان شاء الله ويصيفط لي شي message ولا شي لعبه ولا شفتو راه نجاوب كلشي. علاش مازال ما صايبتيش سنانك؟ ودابا شو هادي كتسول على سؤال كي داير؟ دابا مال سناني ضروك؟ إيه كنمضغ كناكل بخير، علاش نصبغ نمشي ندير انا Hollywood smile؟ راه فابور. عارفه ان اللي كيديروا المحتوى عندهم مشاهدات وتفاعل يقدروا يديروه فابور، يخلصوا عليك حتى الطيارة في تركيا. سيدي يلا دابا نصيفطوا شي ثلاثة الادارات قدامكم ولا شي ثلاثة les agences في تركيا دابا، نقول لهم انا باغي ندير سميتو، نعطيهم الحساب الفيسبوك ولا الحساب الانستغرام يجي يديروا لي فابور باش نجي نضحك لك لالا ونكذب عليك. اش اخبارك المزوق؟ Okay طلعوا شي واحد حرنا نصاوبوا السنان، بقى غير السنان. Okay نطلع معنا شكون؟ طلع السيد، طلع اخي يوسف. بالعكس اخويا اختي منال، بالعكس والله ماشي على التجاهل، التجاهل مجال لا، ولكن فاش كتشوف الناس كيدخلوا عند عائلتك وكيمشيو عند الخدمة ديالك ولا كيمشي هما كيقلبوا عليك، يعني كيدخلوا عندك للدار، هادو راه كيدخلوا عليك حتى للدار، هادو ملي كيمشيو عندك لعائلتك راه دخلوا عليك حتى للدار، تما كيبقى فيك شوية الحال، لانه ما كتبقاش في القضية ديال التجاهل، كتبقى في القضية ديال هذا خاصني نشدو نعوج الوالدين في هذا. لانه فاش شي واحد كيبقى يمشي لك عند عائلتك ولا عند خدمتك ولا شي لعبه، هذا بغى معاك العيب. والمشكلة ما كيكتبوش سمياتهم، ما تيديروش ال profil ديالهم، تيكتبوا سميات عجيبة لان النفس ما عندهمش ثقة في النفس. احسن قرايه في اوروبا ولا USA؟ بجوج بهم اخويا زوينين. واش تريسيان مزيان؟ مزيان بخير beau gosse.